واخا دابا عندنا سويت ماجوري مينوري اي بوغني. شنو كتعني ماجوري مينوري اي بوغني؟ الناس اللي قراو بالعربيه راهم كيعرفوها، ولكن خصهم غير يفهموا لا تيرم. يعني ماجوري ملي كنقولوا سويت ماجوري يعني هي متتاليه مكبوره، مينوري مصغوره، بوغني محدوده. يعني كتكون ماجوري اي مينوري على فوا في نفس الوقت مكبوره، في نفس الوقت مصغوره. هنايا ملي غادي نجيو نقراو ديفينيسيون دو، اجي لهنا تحت تلقى سوا يو ان اون سويت. ملي كيقول لك سوا يو ان اون سويت يعني كيقول لك تفكر لا ديفينيسيون اللي حطينا. اون سويت est une application d'un ensemble de départ n et un ensemble d'arrivée r. C'est bon. Alors دابا غادي نفوتو نعرفوا شنو هي ماجوري مينوري بورني. يو ان اي ماجوري يعني كيقول لك il existe واحد الام appartient à r. اللي غادي نزيدو نوضحوها في الجراف اللي هو في لا باج سويفونت. il existe واحد الام appartient à r quel que soit n appartient à n يو ان اصغر من او تساوي ام. كيقول لك زعما كيما بغا يكون في لونسومبل داريفي فهمت، واحد لو بوين، واحد ليليمون، واحد الام اللي من بعد ديال لقاوه كيساوي لنا اون دغوات اللي كتحددنا هاد لا سويت هادي في كاع لي زيلمون اللي كل كو سوا ان ابارتيان ان يو ان اصغر من او تساوي ام. شوف غادي نفوتو الجراف باش نزيدو نفهموها مزيان. ها هي هادي. الوغ غادي نجيو دابا هنايا. ها الجراف ديال هذا هو الجراف اللي راني نهضر عليه. هنايا سي لونسومبل دو ديبار سي ان. هذا ان راكم تشوفوا فيه هاد محور الافاصيل 0 1 2. هنا كاين 3، هنا 4، هنا 5 اكسيتيرا. وهذا سي لونسومبل لاريفي سي ار. داكور سي ار. فهمت؟ الوغ كيقولك il existe واحد الام. هايدي il existe واحد الام من ار اللي كتعطينا اون دغوات اللي نقدروا نقولوا ام ايتيغال هاد الام. هي هاد لا دغوات هادي كيما كان هاد الان هنا، كيما كان هاد الان اللي راح نشوف كيما هاد الان كيتمشى لنا في لونسومبل ان في لي زيليمون ناتوريل كيما بغا يكون. غادي تكون ديك اليو ان داك الصوره ديال الان هنايا. بحال مثلا ملي كنقولوا الصوره ديال هاد اليو ان مثلا هاد الداله هاد المتتاليه هذه اللي عندنا هنايا كنخدموا بها. الصوره ديال صفر هي هذه راح نشوفها، هي الصوره ديال صفر. الصوره ديال واحد هي هذه. كيما اختاريتي هاد الان هنايا ديما تلقى الصوره ديالو صغيره على هاد لا دغوات، يعني صغيره على ليليمون ام. ديما اليو ان ياك تلقاها اصغر من او تساوي ام. هذه هي شنو كتعني مكبوره. كنجيو نبغيو نكتبوا لا ديفينيسيون كيما هي كنقولوا il existe واحد الام appartient à r في لونسومبل داريفي. ها هي ديال اللي درنا لونسومبل داريفي هو هنايا. فهمت؟ ها هي ديال درنا لا دغوات ديالها. il existe لا quel que soit n appartient à n un inférieur ou égal à m. هذه هي ماجوري. وكنرجعوا لا باج بريسيدونت غنلقاو غير هادشي هو اللي مكتوب. هذه الا بغينا نفهموها، يعني بغينا نفهموا ديك لا ديفينيسيون ديال ماجوري بالغراف. بالغراف غادي تكون ساهله تكونوا فهمتوها. نتمنى انكم تكونوا فهمتوها. غادي تكون ساهله. وغادي نرجعوا لا باج بريسيدونت. ها هي دي il existe un m appartient à r quel que soit n appartient à n un inférieur ou égal à m. احنا فهمناها بالغراف كيما خاصها تكون. alors i minoré si il existe un m appartient à r quel que soit n appartient à n un اكبر او تساوي m. تقريبا راه نفسها. حنا نرجعوا نلقى الغراف نتاع مينوري غير هو نفس الجراف نتاع ماجوري، غير داك تاخد داك لا دغوات كتكون من تحت القيم نتاع اليو ان. كيما اختارت هاد اليو ان كيكونوا كبار على ديك لا دغوات. ها هي دي كنمشيو هنا. ها هي دي حتى هي نفس المنظر. حتى هي عندها ار هو لونسومبل داريفي، ان لونسومبل دو ديبار، 0 1 2 3 اكسيتيرا. فهمت؟ كاع القيم لي زيماج نتاع بحال ليماج نتاع الزيرو ديال لونسومبل دو ديبار هي هذه كتلقى كبيره على ام، هذه كبيره على ام، هذه كبيره على ام، هذه كبيره على ام، هذه كبيره على ام مينوسكول. فهمتيني ولا لا؟ غير راه تقريبا ماجوري ومينوري نفس البرانسيپ، غير الاخرى كتكون كبيره واخرى مصغوره. غير لو تاغ غير الكلمه ملي كتقول كبيره ومصغوره غادي تفهم بها واسمو كتعني مينوري اي ماجوري. بالنسبه للفوكابولير راه مهم. تظن هادشي راه تقرا في الباك. كيخص غير بنادم يعني ياخذ الفوكابولير ديالو بالفرنسي. دونك
غادي نرجعوا لاباج بريسيدونت. غادي تبقى لنا حاجه وحده هي يو ان اي بورني سي لي ماجوري اي مينوري كي روفيان ا دير. واخا كيقول لك بورني شنو هي بورني هي ماجوري اي مينوري ا لا فوا. اي هنا شوف باش نزيدو نوضحوها اكثر كيقول لك il existe un m appartient à r quel que soit n appartiennent à n. هنا الا لاحظتوا لي كوانتيفيكاتور ديالهم كاملين شوف هادو كنعطيهم لي كوانتيفيكاتور كيل كو سوا il existe فهمت هادو كاملين عندهم نفس لي كونديسيون فهمت هاد لي كونديسيون كاملين يعني باش كيحطوهم كاملين بحال تقريبا علاش باش يتحفظوا. الوغ il existe un m appartient à r quel que soit n appartient à n un la valeur absolue de un est inférieure ou égale à m. فهمت هادي شنو كتعني هادي باش نذكروا هادي هي un inférieur ou égal à m supérieur ou égal à moins m. هذه هي لا فالور ابسولو. هنا دي كاين الذي يجي يطرح السؤال يقول لك مثلا عندنا ام غران ام وميني ام شكون فيهم الذي تكون هي ام الذي نختاروا ولا وحده اللي تكون صغيره وحده اللي تكون كبيره. من بعد منكم غادي نفصلوا فيهم في لي زيكزارسيس وغادي تفهموهم مزيان. غادي نحطوا ان اكزارسيس غادي تعرفوا نورمالمون باش نعطيكم غير انسيني باش ملي تدخلوا ليكزارسيس تفهموا انه داك الام في البورني مثلا كتكون مينوري باغ ميني ام و ماجوري باغ ان غران ام و ام يعني بحال مثلا ام هي 5 و ميني ام هي مثلا موان 3. اش كنديروا لا فالور ابسولي ديالهم بجوج كناخذوا لي لا فالور ديال ابسولي ديالها كبيره هي اللي كنحطوها ام. الا كانت بوزيتيف كنحطوها غير هي كانت نيجاتيف كنحطوا لا فالور ابسولي ديالها ولكن كنشوفوا شكون اللي لا فالور ديال ابسولي ديالو فهمت كبيره. غادي نزيدو نفهموا فيها في لي زيكزارسيس. في لي زيكزارسيس غادي نباسيو لا باج سويفونت هذا غير لي غراف. هنايا غادي نلقاو سويت كرواسونت suite décroissante définition 3 كنقولوا soit un une suite يعني كنقولوا soit un une suite يعني كنقولوا لكم تفكروا la définition. كنقولوا un est croissante si quel que soit n appartient à n un plus 1 supérieur ou égal à un. يعني دائما l'image ديال le terme suivant كتكون اكبر من او تساوي l'image تاع le terme précédent. فهمتيني دائما un plus 1 u تاع n plus 1 كتكون اكبر من او تساوي un. هذه هي كرواسونت يعني كتكون اما تساويها او لا كبيره عليها. وغادي نمشيو ستريكتومون كرواسونت. هنايا غادي نلاحظوا كيلكو سوا ان ابارتيان ان ان اي ستريكتومون سوبيريور. فهمت هنايا في ستريكتومون كنديروا ستريكتومون سوبيريور اكبر قطعا وهنايا في كرواسونت ما كنكتبوش ستريكتومون كديروا اكبر من او تساوي يعني يقدروا يكونوا كيتساواو في شي دي سيتوياسيون يقدروا يكونوا ستريكتومون سوبيريور. داكشي سا ديبون على حسب. هنا دائما ستريكتومون واخا ديكرواسونت ستريكتومون ديكرواسونت غير لانفيرس نتاع كرواسونت ستريكتومون كرواسونت. غادي نمشيو نشوفوا ان اي مونوتون سي لي كرواسونت او ديكرواسونت. كنقولوا مونوتون يعني مثلا الا كانت عندك هاد الحاله هادي تقدر تكون مونوتون ولا كانت عندك ديكرواسونت عاوتاني كتقول مونوتون. يعني الا كانت عندك كرواسونت ولا ديكرواسونت كيقول لك مونوتون ولا جا شي اكزرسيس كيقول لك يو ان اي مونوتون يعني هنايا كتفهم بانها اما كرواسونت ولا ديكرواسونت. ملي كنمشيو عشان يو ان اي ستريكتومون مونوتون سي لي ستريكتومون كرواسونت و ستريكتومون ديكرواسونت. غادي نبدلو لا كولور وغادي نمشي نرمزو ليها. هنا بحال ما كنقولوا ستريكتومون كرواسونت هي ستريكتومون مونوتون ولا ستريكتومون ديكرواسونت. هنا ملي كيقول لك بحال فشي اكزرسيس كيقول لك يو ان est une suite strictement monotone. كتستنتج من راسك اما هذه تكون strictement croissante ولا تكون strictement décroissante. هذا هو اللي كاين في لي سويت كرواسونت اي ديكرواسونت. فوتو لا باج سويفونت. هنايا voici un exemple d'une suite croissante mais pas strictement croissante. هذا كيبغي يعطيك مثال كيقول كيعطيك الفرق ما بين ستريكتومون كرواسونت و ستريكتومون ديكرواسونت. بحال دابا هنا عندنا ديال كرواسونت مثلا كنجيو لهنا تلقى هاد لي دو ايماج كيتساواو
هاد لي دو زيماج مثلا هذا 0 هذا 1 نو 0 ها هو هذا 1 هذا 2 3 4 5 6. عندنا دابا شوف عندنا ديال ليماج تاع 5 و ليماج ديال 6 سي لا ميم ايماج فهمت وكي تساواو هي هنا في 3 و 4 تقدر تلقاها ستريكتومون سوبيريور وهنايا كاينه اون ايغاليتي هنا كنسميوها كرواسونت وإلا بغينا يعني ريفورموليوها دي كوانتيفيكاتور كنقولوا كيلكو سوا ان ابارتيان ا ان ونعتبروا هاد لا سويت هادي اللي عندنا هنايا هي يو ان غادي نقولوا يو ان بلس 1 اكبر من او تساوي يو ان. يعني في شي حالات كتكون ليغاليتي وشي حاجه كتكون ستريكتومون سوبيريور. يعني حنا كنجمعوا ستريكتومون كنجمعوا ليغاليتي كتعطينا يو ان بلس 1 اكبر من او تساوي يو ان. هذه هي كرواسونت. اما الا كنجيو نديرو الغراف ديال ستريكتومون كرواسونت مثلا نجيو نديرو بحال هكا ديرو ان غراف كنديرو ان غراف هادي تلقاها كل وحده كبيره على وحده كل وحده كبيره على وحده كل وحده كبيره على وحده. ما عمرك ما تلقى جوج كيتساواو في حال هذا المثال هذا. une remarque un est croissante si seulement si quel que soit n un plus 1 moins un اكبر من تساوي صفر. هنا الا ترجمناها غادي نطيحو quel que soit n normalement il y a une équivalent quel que soit n appartient à n normalement هذه n minuscule غادي تلقاه هي un plus 1 اكبر من او تساوي un. هي لا ديفينيسيون ديالها غير لا ديفينيسيون لعبوا فيها شويه وصافي. si un est une suite à terme strictement positif elle est croissante et si seulement si quel que soit n appartient à n un plus 1 sur un est supérieur ou égal à 1 supérieur ou égal à 1. هنا الا كانت ستريكتومون بوزيتيف يعني ما كتساويش صفر يعني ما يمكنش ان تساوي صفر. يمكن لك دير هاد العلاقه هادي فهمت الا تحتي فيها الا تحتي في un plus 1 sur un اكبر من او تساوي 1 كتقول بانها ها هي دي هنايا كتقول